Alors aujourd'hui, نشوفوا إن شاء الله les méthodes de calcul de l'amortissement. Alors هنا نتابعوا معايا مزيان لأن هنا غيكونوا لي ديتاي والشروط كيفاش نكالكولي l'amortissement. فوقاش نبدا وفوقاش خصني نسالي. Bien, alors, conditions de calcul de l'amortissement. Le calcul de l'amortissement, selon le code général de normalisation comptable, s'effectue dans les conditions suivantes. Début du calcul. Alors, là, quand on dit immobilisation, on faut que je نحسب ليها l'amortissement ديالها. Alors, l'amortissement est calculé dès le premier jour du mois de l'acquisition ou bien de l'achèvement de l'immobilisation. Alors, تبدا نحسبوا l'amortissement لشي immobilisation من اول نهار في الشهر. يعني ça veut dire ديما تنحسبوا من début ديال لو mois. Ça veut dire بالنسبه ليا immobilisation اللي خديتها مثلا في 15 في الشهر ولا في 17 ولا في 18 ولا في 19 ديما تنحسب على انني واخا نكون خديتها 15 ولا 16 ولا 17 تنحسب لها ديما من لو 1 من لو بروميير ديما من début ديال le mois. C'est clair? Alors, début du calcul de l'amortissement est toujours calculé من le premier jour du mois. Hein? Je pense بان هذه واضحه. يعني كما قلت لك واخا تكون خديتها مثلا 20 في الشهر مثلا خديت شي immobilisation 20 في شهر 3 ما فوقاش غنبدا نحسب لها من 1 في شهر 3 ديما تناخذوا من الديبي ديال لو موا. Alors, toutefois, lorsque la mise en service d'un bien meuble, matériel mobilier n'est pas immédiate. هنا تيكون واحد المشكل خاص. فاش ليموبيليزاسيون تنكون فاش خديتها ما استعملتهاش ماشي النهار اللي خديتها بديت الاستعمال ديالها مثلا خديتها اليوم ولكن داز الشهر عاد بديت الاستعمال ديالها. الوغ هنا بيان سور بالنسبه لينا لامورتيسمون فوقاش غيبدا واش غيبدا من اول نهار شريتها ولا أو من اول نهار استعملتها. الوغ بيان سور او نيفو دو لا رياليتي لونتربريز الوغ في لا رياليتي لونتربريز ا لو شوا هي اللي تتعزل بغات تبدا من اول نهار شراتها تبدا تحسب لها من اول نهار شراتها بغات تحسب من اول نهار بدات الاستعمال ديالها تحسب لي دو. سا كلار. الوغ هنا في لا رياليتي ولكن بالنسبه في لي زيكزارسيس و اون جينيرال في لي زيكزامان باش ما يرونوناش سا كلار تيقول لك غتاخذ بالنسبه لينا لا طحتي في هذا البروبليم ديال اننا خديناها في واحد النهار واستعملناها في واحد النهار تناخذوا لا دات دوتيليزاسيون ديال الاستعمال ماشي لا دات داكيزيسيون ديال الشراء ديالها تنبدا نحسب ليها لامورتيسمون من اول نهار بديت تنستعملها. ولا ميم شوز مثلا شريتها في مثلا 15 في شهر 2 ولكن ما بديت الاستعمال ديالها حتى 10 في شهر 3. سي بيان. اذا هنا عندي جوج ديال لي دات عندي 20 في شهر 2 ياك 20 في شهر 2 نهار شريتها والاستعمال ديالها 10 في شهر 3. الوغ هنا ما تناخذش لا دات اللي شريت فيها اللي هي 20 جوج ما تناخذهاش تناخذ لا دات اللي هي 10 في شهر 3 ولكن من فوقاش غنبدا نحسب لها لامورتيسمون. يعني انا درت لها ليوتيليزاسيون بديت الاستعمال ديالها في 10 شهر 3 ولكن غنبدا نحسب لها لامورتيسمون ديالها من 1 في شهر 3. سا كلار ديما ترجع للديبي ديال لو موا. الوغ فيغ تري اتونسيون الله يرضي عليكم. بيان. الوغ هنا كما قلنا toutefois lorsque la mise en service يعني الاستعمال بداية الاستعمال d'un bien meuble n'est pas immédiate يعني ما استعملناش في الحال la société concernée peut différer son amortissement تقدر كما قلت لكم في لا رياليتي لان عندها لو شوا et le pratiquer à compter du premier jour de mois من اول نهار في الشهر اللي استعملنا فيه. يعني داك النهار اللي استعمل باردون الشهر اللي استعملنا فيه ترجعوا للديبي ديالو لو بروميير ديالو. سا كلار. alors le premier jour du mois de l'utilisation effective. Bien. لأن ديما ترجعوا للأول ديال الشهر. alors عرفنا دابا من فوقاش غادي نبداو لامورتيسمون ديما غنبداو لامورتيسمون من اول نهار في الشهر اللي شرينا لي موبيليزاسيون ولكن الا كانوا عندنا جوج ديال لي دات نهار ديال الشراء بوحدو ولكن نهار ديال الاستعمال بوحدو تناخذوا النهار اللي استعملناه فيه. سا كلار. وديما الا كان داك النهار ماشي في الديبي ديال لو موا ترجع للديبي دو موا. سا كلار كيما عطيتكم لي زيكزامبل. الوغ فان دو كالكول فوقاش غنحبس لامورتيسمون ديال لي موبيليزاسيون هذه مهمه بزاف بالنسبه لنا الله يرضي عليكم مهمه بزاف. Fin de calcul. L'amortissement est calculé jusqu'à la date de sortie du patrimoine de l'immobilisation dans la limite de la valeur d'entrée. يعني بالنسبه لنا حنا تنوقفوا l'amortissement ديال l'immobilisation النهار اللي تتخرج l'immobilisation من لا سوسيتي من l'entreprise.
ça veut dire quoi غتخرج ça veut dire غنبيعوها ça veut dire ديك لي موبيليزاسيون الا بعتيها صافي خصك توقف لها لامورتيسمون ديالها سا كلير الوغ هذا يعني بيان سور شرط من الشروط باش انني نوقف لامورتيسمون ان تكون ديك لي موبيليزاسيون درنا لها سيسيون البيع من بعد غنشوفوا هاد الكلمه ديال السيسيون يعني الا بعتي ديك لي موبيليزاسيون الوغ صافي خصك توقف لها لامورتيسمون في الشهر اللي بعتي فيها ديك لي موبيليزاسيون سي بيان ثاني حاجه الوغ بالنسبه لنا حنا ما بعناهاش ولكن بقات واش غتبقى تحسب لها لامورتيسمون عمرها كامل لا ما يمكنش الوغ لامورتيسمون بيان سور تيسالي من تتولي لي موبيليزاسيون ديالي توتالمون امورتي كما هضرنا عليها في الطابلو دامورتيسمون فوقاش تتولي لي موبيليزاسيون توتالمون امورتي مي تتولي لا في ان ا ديالها تتساوي زيرو ساكلار الا ولات لا فالور نيت دامورتيسمون ديال لي موبيليزاسيون زيرو الوغ ديك الساعه خصني نوقف لامورتيسمون ديالها لان تتسمى توتالمون امورتي صافي تامورتات سي بيان او بيان لا دوغي دو في لان اصلا فوقاش غتولي لي موبيليزاسيون توتالمون امورتي من تتسالي لا دوغي دو في ديالها مثلا عندها 5 سنين دوزات ديك ال5 سنين صافي سالاتها الوغ اون فوا غتسالي ال5 سنين خصني نوقف لامورتيسمون ساكلار اذا هنا هضرت لكم على ثلاثه ديال الشروط باش نوقف لامورتيسمون اولا الا بعنا ديك لي موبيليزاسيون ثانيا الا لي موبيليزاسيون ديالي ولا توتالمون امورتي ساكلار يعني الفي ان ا ديالها ولا تساوي زيرو ساكلار او بيان الشرط الثالث اللي هضرت عليه هو على اساس انه لي موبيليزاسيون ديالنا تتسالي لا دوغي دو في ديالها ديك لا دوغي دو في صافي قاداتها الوغ دون سو كا راه تتولي توتالمون امورتي وفي هذه الحاله راه تنوقفوا لامورتيسمون ديالها الوغ هادو ثلاثه ديال الشروط باش نوقفوا لامورتيسمون ديال لي موبيليزاسيون الوغ هنا هضرنا على من فوقاش نبداو نحسبوا لامورتيسمون ساكلار وفوقاش خصك تسالي توقف الكالكول ديال لامورتيسمون بيان وهادو راهم قوانين alors fin de calcul de l'amortissement est calculé jusqu'à la date de sortie de patrimoine de l'immobilisation dans la limite de la valeur d'entrée c'est clair يعني تتخرج l'immobilisation من bien sûr الباتريمون دو لونتربريز يعني تتباع ولكن في الحدود ديال لا فالور دونتري ديالها يعني باش لو ولات لا فالور دونتري ديالها توتالمون امورتي ساكلار توتالمون امورتي قبل ما تباع لي موبيليزاسيون راه صافي تتوقف واخا ما تبعتش لي موبيليزاسيون لان صافي ولات لي موبيليزاسيون ديالي توتالمون امورتي واخا ما بعناهاش صافي تنوقف لها لامورتيسمون ديالها اصلا وتنوقفوا لها لامورتيسمون ملي تتولي توتالمون امورتي يعني فوقاش فاش تتسالي لا دوغي دو في ديالها يعني هادشي مترابط بيناتهم Bien. Alors, en cas de sortie de l'immobilisation en cours d'exercice, il y a lieu de comptabiliser l'amortissement couru depuis le début de l'exercice jusqu'à la date de sortie du bilan. ماشي مشكل هادشي غنشوفوه من بعد من غنقراو لا بارتي ديال السيسيون لان تيقول لك من غدير السيسيون يعني من غتبيع لي موبيليزاسيون ديالك خصك تحسب ليها لو كيمول دامورتيسمون من نهار شريتيها حتى لا دات اللي بعتيها فيه. Alors, علاش باش نحددوا لا VNA pour déterminer la valeur nette d'amortissement de l'immobilisation à cette date باش نعرفوا في ديك لا دات اللي بعنا حنا فيها ديك لي موبيليزاسيون ديك لي موبيليزاسيون شحال تتسوى يعني شحال VNA ديالها بيان ماشي مشكل بالنسبه لنا هاد لابارتي هادي راه مازال غنرجعوا اون ديتايوها اون جينيرال ان شاء الله بيان. Alors on passe maintenant باش ناخذ des exemples soit une immobilisation acquise le 15/3/2010 عندنا واحد الموبيليزاسيون اللي شريناها 15 في شهر 3 اي ميزون سيرفيس لو ميم جور وخدمناها في نفس النهار. الو هنا ما عندناش داك المشكل ما بين لا دات اللي شريتها ولا دات اللي استعملتها فيها يعني لا دات اللي شريتها هي لا دات اللي استعملتها فيها ما عندناش مشكل. Alors l'annuité d'amortissement de cette immobilisation doit être calculée à partir من فوقاش لاحظوا من لو 1/3 من لو 1/3. الو فوقاش شريتها انايا شريتها في لو 15/3 15 في شهر 3 ولكن من فوقاش غنبدا نحسب لها لامورتيسمون غنبدا نحسب لها لامورتيسمون من 1 شهر 3 كما قلت لكم ديما ترجع للديبي ديال لو موا سيتادير لو ديبي دو موا داكيزيسيون من اول نهار ساكلار في الشهر اللي حنا شريناها فيه. بيان نشوفوا اكزومبل ثاني سوا اون ايموبيليزاسيون اكيز لو 25/1/2010 شريتها 25 في 1 في 2010 ساكلار 25 في شهر 1 ديال 2010 et mise en service le 15/2/2010 لاحظوا شريناها 25 في شهر 1 ساكلار وبدينا الاستعمال ديالها 15 في شهر 2 اذا هنا بالنسبه لي عندي جوج ديال لي دات النهار اللي شريناها والنهار اللي استعملناها اي دات غادي ناخذوا صافي هذه تنساوها تناخذوا لا دات اللي استعملنا فيها اذا غنبدا نحسب ليها لامورتيسمون ديالها من ابارتير من
لا دات دوتيليزاسيون، لا دات ديال الاستعمال، لا دات دوتيليزاسيون اللي هي لو 15 دو. ولكن من فوقاش غنبدا نحسب ليها لامورتيسمون ديالها انايا؟ من واحد في شهر جوج. سا كلار؟ اذا لا كانت لا دات دوتيليزاسيون ديالها 15 في شهر جوج، اذا غنبدا نحسب ليها انايا ديما بالديبي ديال لو موا. سا كلار؟ اذا هنا لامورتيسمون بور لاني 2010 doit être calculé à partir من لو 1 2. لان كون خدينا مثلا هنا خدينا لا دات داكيزيسيون ديالها، غنبدا نحسبوا لها لامورتيسمون من واحد في شهر واحد. سا كلار؟ ولكن لا، ما خديناش حنا لا دات ديوتيليزاسيون ديال بادون لا دات داكيزيسيون، يعني لا دات اللي شرينا فيها، خدينا حنا لا دات اللي استعملناها فيها، ولكن ديما ترجعوا للديبي ديال لو مو. سا كلار؟ اذا هنا بدينا تنحسبوا لها لامورتيسمون ديالها من واحد شهر جوج. اذا عقلوا الله يرضي عليكم، ديما بالنسبه لنا في لي زامورتيسمون ترجعوا للديبي ديال لو مو. سا بيان؟ Remarque, l'amortissement est calculé sur un nombre entier de mois d'utilisation. Alors l'amortissement ديما تتحسب على شهر كامل، ما عمرنا تنحسبوا بالنص الشهر. ساكلا مثلا نقولوا بلي جور 15 يوم 10 ايام 30 يوم، هذه ما عندناش حنا في لا كونطابيلتي ماروكان. بيان الوغ داكشي علاش ديما ترجعوا للديبي ديال لو موا، لان حنا ديما غناخذوا داك الشهر كامل. واخا لي موبيليزاسيون مثلا تخادت في 15 في شهر جوج، الوغ غنحسب لها انايا شهر جوج كامل. C'est clair? Très bien.